السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله زينين، ان شاء الله بخير. طبعا اليوم وياكم اخوكم عبد الله. طبعا شباب، من قلت لكم، طبعا قلت لكم ذاك اليوم، من قلت لكم تجيب الطقطاق وما نشرت اني الطقطاق من طقطقهن الالعاب النارية، من طقطقتهن ونشرته والرفض، مثل ما قلت لكم انا ذاك اليوم. فهسه اللي من سويت قناة على اليوتيوب على كواي، من سويت قناة على كواي، سويت اني شنو هذا اليوتيوب لا انشر بيه اي شي، لا انشر بيه ينحذف، يعني العاب نارية شي غير شي، يعني ينحذف. تدرون ليش ينحذف؟ لان هو ابو الكواي ما يقبل، ابو قصدي العفو، ابو اليوتيوب ما يقبل. فشنو الكواي كلشي ماكو، اي شي عادي انشر بيه، هاي شي كلشي انشر بيه، عادي يقبلون. فهسه سويت اني رحت على قناة كواي نشرت مال العاب نارية من طقطقتهن. وفهسه اللي طمع لكم اني هسه قبل تروحون على قناة كواي عبد الله حسين، مثل ما قلت لكم انا اسمها عبد الله حسين، تروحون عليها تطبون عليها تكتبون عبد الله حسين وتطلع لكم الفيديو. وحطيت بيه اغنية اني، بس ما ادري بكم اني تريدون اغنية بدون اغنية. المهم يعني هو حطيت اغنية مال راس السنة، هي مال راس السنة، يعني حطيت اغنية قلت تصير حلوة، لان شفت الاغنية ضبطت وياها صارت حلوة، وحطيت اغنية. وهسه صوتي كله ما يسمع، وما ادري بكم يمكن تريدون الصوت اني، بس على من ما حاكي شي اني. وحطيت اغنية. وشباب اريد عندكم هسه هنا تشتركون بالقناة. شباب وين وقفتكم؟ شنو السالفة؟ وين وقفتهم؟ مو ذاك اليوم قلت لكم اني وصلوا مليون؟ شنو السالفة؟ بعد اشتركوا، شنو السالفة؟ 47 قناة كبرها نصايح وفيديوهات وتصاميم، العفو تصاميم هاي، بس 47. بعد شباب، بعد زيدوني توصل تريرون والله تريرون مليون، اريد مليون من عندكم. ومال كواي همينه روحوا على كواي همين صعدوها مليون كي. اريد وقفتكم شباب. ومثل ما قلت لكم اشتركوا مال كواي واشتركوا في هاي القناة بعد، يعني اريد من عندكم بعد. تحياتي لكم، معكم اخوكم عبد الله.